بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ بالدعاء لفخر الأمة وشرفها، اخواتنا في فلسطين وفي غزة. ربنا يا رب ينصرهم على الكيان الصهيوني المحتل الذي لا يعرف أي شيء عن الإنسانية، ويخذل يا رب من خذلهم من العرب المتصهينين اللي مستكترين أصلا أضعف الإيمان هو الدعم لفلسطين بالكلمة، اللي أصلا المفروض يكونوا معاهم إيد بإيد في أرض المعركة. حاجة شكل كده اللي هو أضعف الإيمان مستخسرينها. فأقل من يقال عنهم إن هو ربنا رب ينصر من نصر اخواتنا في غزة ويخذل من خذلهم. حلقة ما قبل المعركة: مباراة الأهلي وصن داونز النهاردة في استاد القاهرة الدولي مع 50,000 متفرج. مباراة تكمن بصعوبتها إنك خسرت في ماتش الذهاب في ملعب صن داونز بنتيجة 1-0. الماتش اللي كان فيه نقاط إيجابية بالنسبة لمارسيل كولر ونقاط سلبية مشتركة ما بين اللعيبة في أداء الفردي اللي ما أدتش بعض المهام اللي كانت مطلوبة منها، ومشتركة برضه مع مارسيل كولر اللي ما قدرش يعمل التطور الهجومي اللي كان مطلوب. يعني كان في أوقات كتيرة كنا بنلاقي بيرسي تاو ورضا سليم في مرحله التطور الهجوم، مرحله الهجوم اللي هو المفروض اصلا كونتر اتاك اللي كان المفروض يكون متواجد، ما بنلاقيش اي دعم من وسط الملعب. وده برده كان بسبب عدم وجود لاعب زي امام عاشور، لاعب بيكون حلقه وصل ما بين الدفاع والهجوم، رغم ان كان متواجد لاعب زي قفشه. لكن قفشه في مشكله عنده لسه موجوده حاليا، اللي هو عنده بطء في رتم اللعب بطريقه غريبه. يعني في اوقات استلام الكره اصلا لما بتمرن لعيب صغير على استلامته للكره بيكون من المهام الاساسيه انك تعرف تعمل سكان للملعب، تعرف الخصم ماسكك من اي اتجاه، لو ماسك من ناحيه اليمين تعرف تعمل دوران ناحيه شمال، والعكس تعمل دوران ناحيه اليمين. ولو اللاعب في ظهرك على طول تاخد خطوتين لقدام وتستلم تلف الكره بحيث تكون واجهك يكون للخصم، وتعرف تعمل الريسك باص، تعرف تباصيل سواء كان للجناحات او سواء كان للمهاجم. لكن قفشه دايما استلامته لورا ودايما باصاته للخلف، بيعمل باصات كتير لكن كلها مش مؤثره. فقفش لازم يطور من نفسه في الجزئيه دي. لكن امام عاشور لاعب كواليتي مختلف في مصر عموما، لاعب بيعرف يشوط، لاعب بيعرف يعمل ريسك باص بطريقه ممتازه، بيعرف يعمل دريبلينج بالكوره، بيعرف يحتفظ بالكوره، ممكن يلعب جناح في اوقات كتير. مارسيل كولر طلع بنقاط ايجابيه من بعد الخساره من صن داونز بنتيجه 5-2. مارسيل كولر من النقاط الايجابيه اللي استفادها ان هو عرف خلاص ان في افريقيا في اوقات كتيره مش لازم 1+1 بيساوي 2، مش لازم تكون انت الكواليتي بتاعك اكبر او اهم من الكواليتي للفريق اللي قصادك واعلى منه بمراحل كتيره تكسبه. لا، ممكن الماتش يتلعب في اجواء معينه بجماهير معينه في توقيت معين في ارضيه ملعب معينه تخسر الملعب، تخسر الماتش. ده بسبب انك ساعتها ما بتلعبش خلاص قوه قدام قوه، لا انت بتلعب بيستنزف الفريق اللي قصاد الفريق بتاعك بدنيا بطريقه مرعبه. اللعيبه بتاعتك ما تقدرش تلعب في اجواء معينه. فعرف ان هو خلاص في اوقات لازما ما يلعبش على النقاط الايجابيه بتاعته على قد ما يلعب على اضعاف النقاط الايجابيه للخصم. وده استفاد منه خلاص. الطريقه الوحيده اللي تعرف تقتصر او تقلل من الفريق اللي قصادك في النقاط الايجابيه بتاعته انك تلعب زون ديفنس، تلعب 4-1-4-1، تلعب يكون عندك برضو انياب هجوميه عن طريق الكونتر اتاك. ف كولر استفاد النقطه دي في ماتش خصوصا الرجاء، ماتش الذهاب او العوده اللي كان في ملعب المغرب، وقدرنا نطلع بنتيجه ايجابيه هناك، او نتيجه ايجابيه بالنسبه لنا. حتى لو الماتش 0-0 فالنتيجه بالنسبه لنا ايجابيه بانك بتلعب 4-1-4-1 وتلعب على الهجمات المرتده. نفس الكلام في ماتش الترجي، نفس الكلام في ماتش الوداد في النهائي لحد ما سجل بينا هدف فاضطرينا ان احنا نهاجم عشان احنا مطلوب مننا نسجل هدف. ماتش سان داونز برضه في ماتش الذهاب عمل بنفس الطريقه. في اوقات معينه كانش اصلا مطالب من النادي الاهلي بالطريقه دي، لكن في اوقات معينه عايز يلعب بيلد اب، عايز يعمل هجمه من تحت، عايز يباصي. فالفريق كله بيلعب يباصي الكره، تحرك. حتى فريق سان داونز لما بتشوفه في عناصر مش متواجده زي المدافع اللي اتطرد في ماتش اللي قبل ماتش النادي الاهلي، اتطرد فيه، ده مدافع مهم جدا. المهاجم الاساسي بتاعهم مش متواجد. طريقه الدفاع بتاعتهم عشوائيه، النقاط الدفاع بتاعتهم مش موجوده. هويه سان داونز عموما حتى لو خارج ارضها بتهاجم، وده هيكون ليه بعد في ماتش العوده او بعد في ماتش في استاد القاهره، ان سان داونز هيفتح مساحات كتيره. سان داونز لازم برضه تقابله انك هتبقى عندك سرعات لازم تستفاد منها، تستغل عامل الجمهور، بس تبقى عندك برضه تكون حذر انك ما سجلتش هدف هناك، تكون حذر بالهجمات المرتده او حتى الهجوم المباشر من فريق سان داونز. ففريق سان داونز في الكره اللي اتلعبت بيلد اب بالنسبه للنادي الاهلي كان طريقته عشوائيه شويه، بيرحل مع الجنب اللي فيه الكره بطريقه يعني ايه بلوك قوي، او بيفتح مساحه للاطراف بطريقه كبيره. وده هيساعد النادي الاهلي في اوقات كتير. النادي الاهلي بيعمل الاوفرلوب بطريقه ممتازه، بيعرف يجمع الكره في ناحيه ويفتح ملعب ناحيه ثانيه، سواء كان لو اللعب مثلا ناحيه علي معلول يعرف يفتح ببيرس تاو اليمه الثانيه. لكن بيرس تاو عليه بقى في الجزئيه ان هو يعمل دربلينج، يروح للملعب الكره يروح للهدف بطريقه مباشره، ويكون الفينش بتاعه بطريقه افضل من كده، ويكون في لاعب برضه يعرف يلعب له الكروس باص
بصوره ممتازه ويوصلوا بسرعه قبل ما اللعيبه اللي اصلا فاتحه لك مساحات دي ترجع تاني وتقفل مساحاتها. الماتش صعب جدا مش سهل، وده طبعا كلنا متفقين عليه، لكن انا اتوقع مع وجود امام عاشور في وسط الملعب هيكون عامل كبير جدا، وجود لاعب زي حسين شحات بمهارته العاليه، وجود رضا سليم يكون برضه متواجد. اتوقع الكهرباء ما كان صلاح محسن ما كانش متواجد في ماتش الذهاب، حتى لو كان مظلوم مفيش كور بتروح له. ونفس الكلام موديست اللي انا شايفه، حتى لو لاعب كاريره ممتاز جدا ولعب في انديه عملاقه في اوروبا، لكن خلاص حاليا موديست مش متعايش مع الاجواء الافريقيه خالص. موديست مجهوده البدني مش موجود، موديست بيحب الكرات العرضيه او بتلعب في الصندوق بطريقه مباشره، وده النادي الاهلي في ماتشات معينه مش مطالب بالكلام ده، خصوصا لما بتلعب على الكونتر اتاك انت عايز لاعب سريع يروح. وحتى الان برضه في الكرات العرضيه فموديست مش متواجد مع النادي الاهلي. اتمنى ان شاء الله موديست مع الوقت يدعم يكون كويس، او على الاقل خالص النادي الاهلي يتخلص منه في اقرب وقت ويجيب مهاجم يليق بالنادي الاهلي، مهاجم تلعبه في اي الاوقات، مهاجم سوبر بمعنى الكلمه، حتى لو عايز تلعب كونتر اتاك لا مهاجم سريع بيعرف يروح، مهاجم في الماتشات اللي بتبقى متعقده ومحتاج تعمل عرضيات عنده الهيدرز بطريقه ممتازه، بيعرف يسجل اهداف بكل الاوضاع. كان عندك في اوقات كتيره وليد ازارو لاعب بيسجل كتير، كان بيروح له هجمات كتيره، لكن وكان بيتواجد بيحط نفسه في وضعيه الكره بتروح له بطريقه سهله، لكن كان بيضيع كتير. حاليا موديست لا ده ولا ده. مش بحب انتقد مع لاعب خصوصا في فريق بشجعه بطريقه كتيره، لكن ده خلاص اللي احنا شفناه، اللي احنا متواجد لحد دلوقتي، اللاعب لحد دلوقتي ما اداش ورق اعتماده. لاعب مش ما يقدرش مش جدير ان هو يلعب بقميص النادي الاهلي حاليا. ان شاء الله كلنا دعم للنادي الاهلي في الماتش ده. اتمنى من 50,000 متفرج يعملوا دخله ممتازه لقضيتنا الاولى، القضيه الفلسطينيه، يعملوا دعم غير طبيعي لاخواتنا في غزه وفي فلسطين، يحسوا على الاقل ان احنا في دعم، يحسوا على الاقل ان احنا في ظهرهم، ما يبقاش هم بيدافعوا على ارض اصلا مش قضيه بتاعتهم بس، ده قضيه كلنا الوطن العربي كامل والوطن الاسلامي كامل. فما يحسش حتى ان هو ما فيش مجرد الدعم، عايزينهم نحس ان احنا في ظهرهم دايما. ومش هقول توقع اللي قلنا هيبقى توقع سلبي شويه، لكن اتمنى النادي الاهلي يعرف يتخطى العقبه الصعبه دي ويوصل للنهائي اللي هو بحوالي 80% هيلعب بالوداد، وهيكون ماتش صعب جدا لان الوداد السنه دي اصعب من السنه اللي فاتت.